يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. موجبات الجنة، والحديث عن الجنة متعة. أجمل رحلة هي الرحلة القلوب المشتاقة إلى جنات النعيم، حتى تقف عند الأبواب وتشم تلك الروائح العبقة الجميلة حتى تصل إليها. الحبيب كان يجمع أصحابه ليشوقهم إلى الجنة، فيقول بعد اللقاء: هل من مشمر إلى الجنة؟ وإليكم موجب من موجبات الجنة وسبب من أسباب دخولها. أيتها المرأة المؤمنة، أعطيني القلب والأذن سماعا وفقها لما أقول. ليس هذا تحيز للرجال، إنما هو دفع لتلك المرأة التي تتردد في طاعة زوجها، لأن أخوات أو أمهات أو جارات قالوا لها: إياك وطاعة الزوج، لا بد أن ترغميه إرغاما وتدعيه دعا، ولا تسمعي لكلامه، والرجال فيهم الظلم ومنهم الخائن. فقسى قلبها على زوجها وباتت تتثاقل في خدمته. اسمعي إلى هذا الموجب من موجبات الجنة، إنه طاعة المرأة لزوجها. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا أطاعت المرأة زوجها، وإذا صلت خمسها وصامت شهرها أطاعت زوجها، ما هي الجائزة؟ خيرت بأن تدخل مع أي باب من أبواب الجنة شاءت. قيل لها: ادخلي من أي أبواب الجنة شئت. أي نعمة! إذا أطاعت وصلت وصامت وحصنت فرجها في الحديث الآخر وفي الرواية، ودخلت جنة ربها. والله إن طريق الجنة لك أيتها المؤمنة مفتوح على المصاريع. الرجال يتعبون، وفي الجهاد يجاهدون، وفي كسب الأرزاق ينصبون، وأنت صلاتك، صيامك، تحصينك لنفسك ولزوجك، ثم طاعته توجب لك الجنة. عندما سأل الحبيب أصحابه يخبرهم: أي نسائكم من نساء أهل الجنة؟ أي زوجة من زوجاتك أو زوجتك التي تصل معك إلى الجنة ما مواصفاتها في الدنيا؟ يعني أن هناك نساء الآن في بيوت بعض المؤمنين هي مرافقته في الجنة. من هي هذه؟ قال: الودود الولود، التي إذا غضبت أو غضب منها زوجها أو أسيء إليها أيضا، قالت: هذه كفي بكفك، تضع يدها بيده، يدي بيدك، لا أذوق غمضا حتى ترضى، لا أنام حتى ترضى. وفي حديث آخر: هذه ناصيتي بيدك، لا أذوق غمضا حتى ترضى. هل هذا ذل للمرأة؟ هل هذا هوان للمرأة؟ لا، لأنها إذا أطاعت هذا الزوج أطاعت الرب، فكان الرضا لها وأدخلت الجنة. إذا كنت تصلين الليل وتصلين الضحى وتصومين الاثنين والخميس، فوالله إن من أوجب الواجبات عليك طاعته، أوجب من كل نافلة بعد إقامة الفرائض، هي الصلاة وكذلك الصيام والحج والزكاة إن كنت من أهل الزكاة. بعدها يأتي طاعة الزوج،
فأطيعيه احتسابا وطاعة لله لتدخل الجنة مع أي أبوابها شئت. أدخلكن الله الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب، وإلى موجب آخر من موجبات الجنة. الحمد لله ومرحبا بكم، وأسأل الله لكم الجنة. الله يجعلنا وإياكم نجتمع حول أنهارها وفي قصورها وفي خيامها وعند قباب اللؤلؤ والياقوت والزبرجد حول أنهارها، وأن نشرب من الكوثر، وأن يجعلنا الله وإياكم ممن يلقي خلفه الحزن. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. اليوم مع موجب من موجبات الجنة، وهو عدم سؤال الناس شيئا. من أكبر مواقف الذلة للعبد أن يسأل عبدا مثله، أو أن يستجدي إنسان مثله في أمر هو يستطيع أن يستغني عنه، أو في أمر هو قادر عليه، لكن العجز وقلة لربما والكسل وقلة أن نفسه بها ثقل، فيسأل الناس كثيرا. يستطيع العمل لكنه يريد من أموال الناس، يستطيع أن يذهب يقدم لوظيفة لكن يبحث عن شفاعات. دائما أعطوني، قربوا لي، من يعرف فلانا، من يعرف إنسانا. ألا تبقى عزيزا؟ في حديث ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال: من يتكفل لي ألا يسأل الناس شيئا وأتكفل له بالجنة. الله أكبر. من ذاك الذي يقول أنا يا رسول الله من أولئك الذين يعاهدونك ويعاهدون الله ألا أسأل الناس شيئا؟ فقال ثوبان: أنا يا رسول الله. فكان من صدق توكله مع بذل الأسباب، ليس التوكل النوم، مع بذل الأسباب، أنه كان إذا كان على ناقته فسقط الصوت على الأرض، اللي مار بجواره لا يقول ناولني، ما يقول ناولني الصوت، يجعل الناقة تبرك ثم يأخذ الصوت ثم يعود. تربية للنفس على أن تتوكل على الحي الذي لا يموت. أمرك الله أن تتوكل على الحي، فكل إنسان يموت، وهو القادر القيوم، كل شيء بيده، ومقاليد الأمور بيده، وعاقبة الأمر بيده، فلماذا تسأل غيره؟ ولذلك من تربية الحبيب صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عباس رضي الله عنهما: إذا سألت فاسأل الله، إذا سألت فاسأل الله. والله لو تربى الجيل على أن السؤال إنما يكون لله وحده مع بذل السبب الذي أوجب الله بذله، لا تفجرت الأرزاق لهم من كل حدب وصوب، ولا أتتهم الأرزاق من حيث لا يدرون، ولا أدهشهم الرحمن الرزاق بالعطاء من حيث لا يحتسبون ولا يشعرون. لكن صار بعض الناس قلبه متكئ على مخلوق مثله فيسأل الناس في كل شيء. حتى بعض الأزواج لا دائما في البيت أو هو السيد لا حرج، لكن دائما يريد أن يخدم. جميل أن لا تقول يا فلان قم، يا فلان أعطي. رب نفسك على أن تخدم نفسك بنفسك، وأن تسأل الله جل وعلا أن يعطيك وأن يتكفل برزقك وأن يجعلك عزيزا. فوالله إن سؤال الناس ذل، أعيذكم بالله منه. يا رب اجعلنا ممن تكفلت لهم بالجنة بأنهم تكفلوا ألا يسألوا الناس شيئا. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة
والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.